يعني يا ريت يا جدعان، الدنيا بتمطر ومش ناقصه قرف. مش كل ما الدنيا تمطر الاقي واحده معفنه مصننه. انا دعيت لك يا حبيبي في المطر وهو زي اللهطل يروح واخدها سكرين وينزلها على الستوري. ايه القرف ده؟ ايه شغل المحن ده؟ ايه يا جدعان في ايه؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ ده في ريحه صنان طالعه من الواتس. دعيت لك يا حبيبي في المطر ربنا يخليك ليا ومش عارف ايه، وهو زي اللهطل. وهما الاتنين شبه فردة الشبشب زي اللهطل، يروح واخد سكرين وينزلها على الستوري ويقرف ديك ابونا. احنا مش كفايه الدنيا بتمطر وسقعانين وعندنا برد وتعبانين؟ لا، نفتح النت عشان نهون على نفسنا شويه؟ لا قرف برضه. ارحمونا، ارحمونا يا مصننه، يا مصننه ارحمينا، وانت يا مقشف ارحمنا. ارحمونا بالله عليكم. ارحمونا يا عيال يا مصننه يا ولاد.